قبل ما نبدأ صلى على النبي وما تنسوش الاشتراك يا حلوين. قصتنا بتبدأ في عام 2003 مع الأطفال دول هم متجمعين وبيلعبوا سوا، والبنت دي اللي اسمها جوان بتكون بتسمع إجابتهم ومش بتتكلم، ولما بتغششها بتقول كلام غلط على طول، وبتروح تقول إن الأرامل يقدروا يعملوا أي حاجة وبيتبسطوا كتير. فنروح للطباخ ده واللي اسمه جون غيجي، وهو بيجهز الطعام في المطعم بتاعه ومبسوط في عمله، واللي بنعرفه في إن ولد يون جوان، والأطفال بيسألوه عن إذا كان أرمر ولا لأ، وإمتى جوان يبقى عندها أخ بقى، وهي بتفرح وبتعرفوا ان الست دي اللي قالت له انه ارمل، وبيحاول يضيع الكلام ده وبيمشي معاها علشان هي محتاجه اخ كبير بما انه مشغول في العمل، وانه عشان يجيب اخ لازم يروح في ميعاد متدبر. وفجاه بيكون في سكان جداد هيجوا على الحي، واللي بيكون كيم داي ووك، وبتروح جري هو مع عيلته وبيرحبوا ببعض، والطفل اللي اسمه كيم سنها وبياخدوا على بعض، ومن الواضح ان ووك وزوجته متخانقين، وبيفرح مع بنته بس هي بتزعق فيه علشان ازاي يضحك عليهم كده وبيمشوا، وبتكون ست وحشه اصلا واللي اسمها كوان، وبتروح تتخانق مع دايوك على طول عشان هم انتقلوا عشانها فلازم تتكيف مع الناس، وبيتخانقوا وده كله بيأثر على لسان الغلبان ابنهم. فبيعدي الوقت مع وصول الشرطه والخناق اللي بيحصل بين كوان ودايوك، والحقن دايوك بيكون عارف الشرطه اصلا وواحد منهم وبيمشيهم على طول، وبيتكلموا على انهم خسروا بنتهم، وكل الحي بيعرف ده وبيستغربوا وبيمشوا تحت متابعه من سان اللي بيكون حزين جدا، وجا بيعرفها في انه بلاش تتكلم عن اختهم علشان اكيد بيزعلوا زي ما هي بتزعل لما حد بيتكلم على امها. وفجاه بيشوفوا سان قاعد وحيد وبيرفض يروح ليهم وبيمشي على طول علشان هو متاثر بالضغط اللي عليه وبيكون كاره البيت اصلا، واللي بيكون ابوه بيلم كل اللي اتكسر من كوان زوجته وبيحاول يطمنه تجاهها عشان ما يكرههاش وانهم لازم يستحملوها. فبيعدي اليوم على كلام الست مع جاي ان دايوك كان محقق جرايم، واللي انتقل لهنا في الحي الصغير ده اللي مش عايز حد يتكلم عليهم، بس شايفه في ان في الحي الكل بيكون عارف بعضه، حتى موضوع زوجته اللي ماتت قبل 3 سنين لسه عارفينه، وبتعرفوا انهم بيسيبوا سان لوحده في البيت وعشان كده اكيد بيحس بوحده. فبيوصل وبيروح بيلاقي ان امه لسه نايمه بعد ما شربت كتير، وبيروح ينظف المكان كله وبيحاول يعمل اي طعام جاهز وخلاص، وده هو خايف منها اصلا، وبيفتكر زمان وقت ما كان وحيد بعد ما اخته ماتت وده بسبب الاهمال اللي كان في البيت، وبيروح ياكله كده احسن. وفجاه جون بتروح له وهي فرحانه وعايزاه يروح ليها كل لما يكون جعان، وجون بتعرف ابوه انه بياكل راميون وحيد وبيفكر في انه بيعاني من الاهمال، وعشان كده بيقرر يروح يجهز طعميه بتحبه يخليها تطلع لسان وتديله فطاير دي عشان ياكل معاها، وبتحاول تخليه ياكل وياخدوا على بعض هما الاتنين بس بيمشي وهو متضايق. فبنروح للست دي واللي اسمها يون وهي مع الطفل واللي اسمه كان غاي جون، وبتحاول تخليه كويس بس الست بتاخدها للمطعم الخاص بجاي واللي بيغرقها ميه وبيكون مصدوم، وبيبصوا لبعض هما الاتنين، وفجاه جون بتيجي وبتلاقي انه مركز في يون وكمان جون بيرحب بيها، فبيروحوا يتعرفوا ببعض، وبتفضل الميس دي تحاول تقربهم لبعض بما انها عاوزه يبقى لها اخ كبير وتشوفها انها تبقى امها، بس بترفض علشان هي عايزه الاخ مش لام، وبتكون متضايقه بشكل كبير وبتقرر تاخدهم عشان يمشوا، فبتقعدهم سوا، وبتكون جون بتبعد عن جون اللي بيروح يتكلم معاها، وبتكون مش طايقاه علشان هما جم لهنا عشان الميعاد متدبر، واللي شايف ان ابوها مش هيتجوز وبتمشي، فبيروحوا سوا بتأسفوا لبعض على اللي حصل، وبتلاحظ انه بيهتم ببيته على طول، وبيتكلموا على انه بيطبخ على طول واللي هي بتكون مش عارفه تعمله، وبيقرروا انهم يبقوا ياكلوا سوا عشان يحاول يقربها من جون اللي بتروح تجري من جون، وبيروح لسانه وهو ماشي حزين، وبتسمع ان بقى الاطفال بيتكلموا عليه وبيضايقوه، وعشان كده بتروح تزقهم على طول وبتزعق فيه وبيضربوهم، وبيتخانقوا سوا دفاعا عن سان واللي بيروح ينضم ليهم علشان شايفه في انهم اخواتها وبتضربهم على طول، فبيكونوا ضربوا الاطفال وبيطمنوا عليهم وبيكون هيجبرها على الاعتذار، بس بترفض وبتقول اللي قاله وعن العيله وعلى انه بيسخر منهم، وامه بتمشيه وبيخليه يتاسف لسان على اللي قاله ده وبيمشوا على طول، وجون بيفرح من اللي عمله ده وبيرفض ان لسان يروح علشان هياكلوا سوا النهارده وبيفرح الاطفال، وبالفعل بيروحوا ياكلوا طعم كويس ده في جو كله دافي كده وبيتبسطوا من طعمه كتير حتى هيون، وكل لما يعطوا طعام جون بتاخده وبتدي لسانه وبيستغربوا، فبيعدي الوقت وبيجي عشان يوصل هيون عشان يمشوا، وجون بتكون متضايقه وبتفضل مع سان وبتمشي عشان مش عايزه ابوها يتجوز اصلا، فبتروح تحفر وبتمسك الحشره دي وبتجري وراه بيها وبيلعبوا سوا على طول، وامه بتشوف ان ابنها مبسوط وبيلعب وبيقرر يروح عشان توريه صور امها اللي كانت حلوه، وبتخبي الصور ده عن ابوها بدل ما يحزن زي ما هو يحزن اما يتكلم عن اخته وان اكيد اخته بتوحشه ومعاه صورها وبيحزن، فجاء بيودع عيون وجون وبيكون مبسوط اصلا.
في حين انه بيكون اتجرح، وبتعرف انه حب طعام جاي جدا وبتفرح معاه. وفجأة بيجي لها فون بيصدمها جدا، فسام بيروح وبيرتب الباك عادته من ورا امه، وبيروح يفتكر كلام جوان عن اخته، وبيقرر يشوف صورهم سوا وبيحزن طبعا. في حين ان جاي بيروح ينام جنب جون، وبتكون خايفه لانه يتجوز. فبيعدي اليوم وبيتكلم مع المس اللي بتعرفه ان هيون غيرت رقمها ومش عايزه انها تروح لها من تاني، بس حاسه ان في حاجه حصلت لها اصلا. والحال انها بتروح تسيب جون عند اختها كانغ علشان حصل لها مشاكل في العمل، وهتاخده تاني لما تستقر. وبتكون حزينه جدا هو كمان. فالشرطه بتوصل لمطعم جاي عشان ياكلوا، وتفضل المس بتتكلم معاه عن انه لازم يتعامل مع الحياه بشكل كويس. وفجاه جون بتيجي وبتروح تشوف ان داي ووك، وبتعرفوا ان سن اكل معاهم وكان فرحان، وبيقرر انه ياكل معاهم من تاني. والحال بيجي وبتكون جون بتحبه جدا، وبيروح ياكلوا سوا اصلا، وجاي مبسوط كتير. وفجاه بيجي له فون من هيون اللي بتكلمه، وبيفتكر ان اكيد حصل لها حاجه. وبتعرفوا ان الصالون بتاعها بيتباع ومحتاجه مال مقابل عدم بيعه. وبيطمن على جون واللي بيروح ليه في مكانه، وهو قاعد وحيد كده وبيستغرب. وبيروح يشوف بيت خالته وبيلاقي انه وحيد ومش بيتراعى كويس اصلا، بس بيكون جاب لي طعام. وفجاه كانغ بتيجي وبتعرفوا انها في امتحانات ومش قادره تهتم بجون بشكل كبير، واللي بيكون فاهم ان امه هترجع لما تجمع المال، وعشان كده بيصعب عليه وبيرضى انه يفضل معاه الفتره لغايه ما امه ترجع. وده اللي كانغ بتحبه طبعا. فنروح لكوان وهي بتشرب كعادتها، وبتلاقي ان ابنها شاف صورهم سوا. ولما بتشوف بنتها الحاله بتركبها من تاني، فبيكون بيتكلم مع جون على ان امه حزينه وعلى طول متضايقه، واللوك بيكون رايح ليه عشان يخفف عنها ويعيشوا بره شويه. بس بيلاقي انها شربت كتير ومقطعه صورتهم سوا، ومش عارفه تتخلص من الفكره دي علشان سام كان مع اخته وازاي ما عملش اي حاجه. وبتتخانق معاه وبتحاول تجيب اللوم على ابنها سان اللي بيكون سامع ده وخايف جدا منها، وابو بيدافع عنه وشايفه ان من وقت ما انتقل وسام بيعيش حياته كويس وهي لا. وبتكون بتحقد على ابنها وعايزاه معقد دايما وعاوزاهم يمشوا من هنا. وبيقرر يروح يدخل وبيتاسف ليها علشان مش هيعمل حاجه تاني ولا يضحك خالص، وبيبكي وبترجاها، بس هي بتكون جحده كتير وبتمشي. فجاي بيروح يجهز لجون الاوضه وبيلاقي ان جون متضايقه، وجون بيشكره على انه يفضل معاه وعايزاه يتعامل معاه اكن ابوه، وده اللي جاي بيوافق عليه وبيفرحه جدا. بس جون بتتضايق وبتروح تجري عليه، وجاي بيشيلها من قدامه. حتى في الطعام بتفضل مش عايزاه ياكل وبتتضايق منه في كل تصرف، وده علشان ابوها مش هيتجوز. وبتروح تبكي وبتخلي جاي مستغرب، وجون بيكمل اكل زي ما هو. فبنروح لسان اللي بيكون حزين، وجون اللي نايمه، وجون فرحان ان بقى عنده اب. فسام بيروح يعرف جون ان هيبعد زي الاول، وبتكون رافضه وبتكلم كوان وبترضى لان يكون معاه. هو بيبكي وبتقرر تخليه معاه على طول بما ان اخوها كبير، وبتسيبهم وبتمشي وهي بتفرح. بس هو بيبكي كتير اصلا علشان امه اتخلت عنه. فبيعدي سنه وجون عايزه تلعب مع سان وسايبه جون وحيد، واللي بيحاول يتقرب منها ويلعب معاها وبيعمل ده وبيجري ورا بعض. وسان لسه حزين وبتكون لسه تتجاهل جون، بس سان بيقربهم من بعض وبيفرحوا سوا. فبنيجي لعام 2013 مع تحضير جاي للطعام، وبنشوف انهم بقى في الثانوي وكبروا خلاص هما التلاتة وبيتحضروا وبيكون عملوا ذكريات كتيرة. فجون بيجيب الطعام وبيكون كله نشاط وبيفوق سان، وبنعرف ان اوك عاش معاه في نفس البيت كمان، وبيروح يساعد جون وبيفطروا كلهم سوا. وجون بتتكلم معاه على التبني اللي قالته وعاوزاهم يكونوا اخواتها، بس بيكون الحوار مش ماشي معاهم اصلا. وبتروح تتضايق علشان عايزه اسم لعيلتها دي بقى. والجزء بيخلص علينا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.